كي دايرين مع الصحه؟ انا لاباس الحمد لله، يخلي عمركم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونرجعوا للنصائح ونرجعوا للوصفات ديالنا الكبيدات. واليوم غادي ندويو على العضلات ديال البشره، امتى كيعياو لينا وشنو هما الاسباب اللي كيعياو باش كيجيونا التجاعيد المبكرة وكيفاش نطلعوا الكولاجين الكبيدات. يلا تبعوا معايا. حنا كنعرفوا البشرة ديالتنا كلها عضلات، هذه عضله. علاش كتلقاو بعض البنوتات يلا في بداية الثلاثينات مازال يلا كداو 20 وداكشي، تتلقى اما تتلقى عندهم les cicatrices هنا ولا هنا ولا. علاش؟ الطريقة باش كتشوفي والطريقة باش مثلا كاين الناس اللي كيشوفوا بحال هكا كيبقاو هنا. علاش؟ ان هاد العضلة كتعيا، كتولي صافي ما كتبقاش تخدم، كتقال. donc عندنا العضلة هنايا، عندنا العضلة هنا، كاين اللي كتلقى عنده بحال هكا بحالي انا مازال راه كنخدمها مزيان مزيان الكبيدات، تقريبا كل نهار كنخدم الطريقة اللي غنشرحها معكم. عندنا هنايا، عندنا هنا، وعندنا هنا. donc الكبيدات مرة في النهار، مرة في النهار. شنو غادي نديرو باش التجاعيد المبكرة تعطينا ابتسامة على الكبيدات؟ مرة في النهار غادي نشدو ما ورد، ولكن نشوفوا اي حاجة البنات باش نعرفوا واش حنا عندنا البشرة ديالتنا حساسة ولا لا. كنجربوها ورا الودن ولا كنديروها هنايا في هذا العرق هنايا. اي حاجة بغينا نجربو، مثلا الصباغه، مثلا اي شي produit للوجه، المهم حتى كنجربوه هنا ولا كنجربو ورا الودن حيت حساسة عندنا. الا احمرت وبدات كتحكك هنا وهنا، صافي احبسي، ما ديريهاش للبشره ديالتك، راه ما غتوافقكش. عقلوا عليها الكبيدات. donc وبالتالي شنو غنديرو؟ غادي نجيبو طريف ديال القطن ونمسحوا البشرة ديالتنا بما ورد، ياك؟ والبنات الماء ورد كاين اللي كدير ليه الحساسيه. donc باسهل طريقه، وعرفتوا الكبيدات، وغير تبعوه وتبداو تمسحوا وجهكم البشرة ديالتكم كل نهار بالماء البابونج. كيفاش غديروا الماء البابونج؟ انا راه كاين عند ماما، داكشي علاش كتسمعوا شوية ديال التبرزيط. انا حدايا تسمعوا الطيور وهنايا تسمعوا الوليدات كيلعبوا وداكشي، الله يخليهم لكم كبيداتي. donc غادي تشدي البابونج، تنقية وتحطيه وتكبي عليه الماء مغلي، صافي. منين يدفى شديه وديريه في واحد البخاخ وخليه في الثلاجه. ما تنعسي حتى تدوري على وجهك وما تفيقي حتى تترشي به وجهك. الكبيدات راه غزال وكيدور الكولاجين في الوجه والدوره الدموية البشرة ديالتنا ما تيبقاوش هاد العضلات النايمين عندنا، كيتحركوا الكبيدات. وشنو اخر؟ وكينظف البشره، هاكي كيرضى البابونج. بيه كنخدم تقريبا، حيت انا ما كنديرش الماء ديال الورد، ما كنديروش واخا طبيعي، ما تعجبنيش ريحته. سبحانك يا الله، ما تعجبنيش ريحته، ما تعجبنيش ريحه الربيع وما تعجبنيش ريحه الليمون. الليمون يكون حدايا، لما نلقاش ليا شي حد ما ناكلوش. الربيع ما نطيبش به، ناكلو في الطياب ما نطيبش به، وما ورد ما نقربش به البشرة ديالتي، ما تنقدرش على الريحة ديالو. ما هو راه زوين للبشره. alors صافي، منين نظفنا البشرة غادي نجيبو يا اما زيت الكوك طبيعية الكبيدات. انا اي حاجة الا ما كانتش طبيعية ما تخدموش بها، اي زيت من الزيوت، كي قلت زيت الكوك، زيت الكركاع، زيت الخروع، زيت اللوز المرة زوينة للبشره الكبيدات، زيت اللوز المر غزاله. donc هادشي حتى ننظفوا وجهنا، قلنا اما بالبابوج ولا ما ورد، ونشدو اي زيت الخروع، الكركاع، زيت الزيتون، غير ما تكونش مالحة المهم، وندهنوا بها ونجيو بحال هكا الكبيدات. الناس اللي تيكونوا في الحمام تيبداو يحكوا وجههم بحال هكا ويديروا هكا، عمركم ما ديروا. ديما كنطلعوا باش البشرة كتبقى مشدودة وطالعه لينا. donc منين غادي دهني البشرة ديالك، غتبعدا غديري بحال هكا غير بهاد les bouts ديال les doigts ديالك كبيتي، غتبقاي تطلعي بحال هكا الكولاجين، غتبقاي الدورة الدموية غتحرك حتى تكملي. ومنين ديري المساج هكا البشرة ديالتك هكا وكتطلعي من لهنايا وغتجي لهاد العضلة وتشدي صبعك هكا وتوركي، راه غادي تضرك. علاش؟ لان ما بقاتش كتحرك لك مزيان. عاوتاني نجيو للعين بحال هكا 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 هكا، ونجيو لهنايا ونوركو، ماشي بضفارنا غير بصباعنا الكبيدات. هنا تاني غادي يضرك هنايا بزاف، هنا غادي اللي دراتو اي شي بلاصة هنا بحال هنا. donc الكبيدات نوركو هنا ونعاودو نرجعو نوركو هنايا، راه العضلة ديالتنا كتخدم، ما كتبقاش نايمة وميتة كتحرك. ونجيو لهنا حتى نديرو المساج بحال هكا، نطلعو هكا، نطلعو مزيان، ونجيبو جوج هاد الصبعان هنايا حيت كاينه عضلة هنا وعضله هنا، نوركو بحال هكا حتى كتحس. انا عندي هادي هنايا ديما كنتحارب معاها، mais sinon راه تلقاوها من هنا من هنا، حيت الشوفه عندي شوية بحال هكا. donc راه تلقاو من هنا حتى لهنايا نازله ليا، غير كنحاربها بالمساج وبهاد الطرق اللي كنديرو. غتوركو هكا الكبيدات. كذلك هنا عاوتاني طلعوا حتى لهنايا وتشدوا هنايا مزيان، تشدوا الكبيدات وصافي. ملي تطلقوا بحال هكا، انا ماذا بيا الكبيدات ملي تفيقوا ديروها في الصباح وديروها بالليل. ضروري ضروري ضروري. وهنايا كنجيو لهنا، حنا كنعرفوا مع التقدم في السن الكبيدات النيف ديالنا تيولي نحاني شوية للقدام الكبيدات. donc هنايا منين ندهنو نبقاو نخدمو النويف ديالنا هكا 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 الكبيدات باش كيرجع كيشد بلاصتو الكبيدات. والله يخليكم ليا وتنبوسكم وعتانيو براسكم وتهلاو في راسكم كبيداتي، وتنبغيكم بزاف. البنات اللي قالوا لي تاتا راكي ضعفيتي، انا ضعفيت شوية وحتى كنت عيانه شوية هاد الايامات ما تشوفوا بس، حتى هي شوية ثاني زدت ضعفيت شوية، ولكن مزيان معروضة من الخير. غير نحيدو شي بيليتات شي الكبيدات. كنبغيكم بزاف والله يخليكم ليا، ومحيت محيت محيت محيت.